قلت لكم يا جماعة باش حتى واحد ما تغيضوا على واحد اخر. حنا هنايا يا جماعة قال لك ودي البشير يدير لنا دعوه، وحنا هنا كاينين الناس اللي ثاني راهم حاملين كتاب ربي، ثاني عندهم دعوه مستجابة، وكاين الناس اللي في هذا المجمع راهي خدمة اليوم وراهم طلبه وفي طريق الائمة، ثاني ما غيضوهمش. احنا نعطوا كلمة الخونا البشير يعطينا كلمة دعوه ونأمنوا عليها، وننتقلوا للشيخ ميمون ثاني يدير دعوه، وكاين واحد الناس راهم هنا ثاني مخزونين اللي بغى ربي يعطينا دعوه. هذا اليوم ليلة خير من ألف شهر، تنزل الملائكة والروح فيها باذن ربهم من كل امر، سلام هي حتى مطلع الفجر. يعني الله سبحانه وتعالى قال تنزل الملائكة والروح فيها، يعني الملائكة تتنزل والروح فيها هي جبريل عليه السلام، من كل امر سلام. هنا يسلموا المسلمين. فلهذا الانسان في هذه الليلة بعد الفرق من هذا المجمع كل واحد منا يبغي يقضي حوايجه. ندعو لبعضكم بعض، ندعو لبعضنا بعض، ونجتهدوا هذه الليلة ما نديروهاش غير تاع مطرق من حتى تفرج الفجر. ان شاء الله ربي يقضينا صالحنا ويتقدم سي البشير وقلنا دعوه، وتفضلوا شيخ ميمون، وكاع ندعو لبعضنا بعض ونتسامحوا كاع اللي سنا صمنا العام الجاي ما عارف شكون اللي يصوم، والعام اللي فات صاموا معنا وسنا كاين اللي ما صامش معنا. شوف الشيخ ويدر، حنا هنايا شوفوا يا جماعة نديروا دعوه عامة. انسان كيتقدم الناس البشير والشيخ سي ميمون يدعي لنا ربي، حنايا نديروا دعوه عامة، يعني والانسان اللي عنده قضاء احنا ما نجموش نعرفوا كاع الانسان اش عنده. كاين اللي عنده مرض وراه كاتمو، كاين اللي عنده دين وما قدش يسدو، كاين اللي عنده ضيق وما قدش يفرجو. حنايا اش نديرو؟ كي يدعو لنا ربي كل واحد يامن على القضية تاعو، كل واحد يامن على القضية تاعو. شوف سي قويدر، كاين الناس اللي ربي راه ساجنهم، يعني هذا ابتلاء من عند الله سبحانه وتعالى، وهذا الابتلاء كان ليوسف وكان من احب شيء اليه السجن، يعني سيدنا يوسف عليه السلام. كاين الناس اللي والله لا مسكينه راهي مسجونه في ديارهم، والله الا في ديارهم وراهم مقلعين عليهم البيبان. كان الانسان اللي راه في 20 سنة 10 سنين في فراش والله ما نار. كان الانسان مسكين راح له ضوء الدنيا راه قايس، وكان شي واحد يجي يقطع عليه. حنا كي ندعو لبعضنا بعض وندعو كاع الامة، يعني الامة المسلمة. وهذه الليلة ليلة الله سبحانه وتعالى خيرها كاع في الليالي، خير من ألف شهر. هنا اللي عنده كاش قضية ان شاء الله هذه المجموعة منا ان شاء الله راه يتقضى له الامور تاعو، الشيء يامن على القضية تاعو كما قال وسي البشير يتفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا واخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا. آمين. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. جماعة هذا الشيخ أسامة وبناديته وحبابه وكل شيء راهم جمعونا، والشيخ الميلود والجماعة كاع راهم جمعونا اليوم، الله يجمع لهم خير الدارين إن شاء الله. الله يبارك لهم فيما عندهم إن شاء الله. الله يجعل هذا الطعام اللي كليناه يكون لنا احنا شفاء في البطون إن شاء الله، وهم يكون لهم كل حبة بحسنة إن شاء الله. الله يجمع الراي، الله يوحد الكلمة، الله يعلي إعلامنا ويقوي إيماننا ويزيد في ذاتنا إن شاء الله. الله يجعل هذا اللقاء فيه المحبة تاع ربي إن شاء الله. الله يتقبل منا صالح الأعمال إن شاء الله. الله يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال إن شاء الله. الله يصفي القلوب إن شاء الله. الله يغيثنا غيث القلوب والحبوب والجيوب إن شاء الله. الله يرحم المشايخ اللي ماتوا إن شاء الله، والله يشدنا في اللي راهم حيين إن شاء الله. والله يجعل هذه الرياضة نديروها احنا رياضة، راها رياضة أب عن جد وجزائرية 100%، وفيها الخير والبركة، ونتمنوا لها. رياضة ومحبة في نفس الوقت إن شاء الله، رياضة حسنة إن شاء الله. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة لنا فيها صلاح ولك فيها رضا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. ونخلوا الكلمات الشيخ ميمون. شيخ، الله يفتح عليك ميلود، وترحموا على الشيخ ويدير اللي توفى البارح، ويدير ولد اليوطنو. الله يحفظكم. الله يرحمه، الله يرحمه. الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فاتقوا الله ما استطعتم، اسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خير لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. هو أكسي هذا الجمع المبارك إن شاء الله، وهذه ليلة القدر إن شاء الله. اللهم يا رب تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا، والله يربحنا من بعد أربعة إن شاء الله. المشايخ تاعنا أبو شامة والجماعة كاع والمشيخة كي كانوا بدون اختصاص، الله يحفظهم جميعا إن شاء الله. المجمع المبارك هذا يجعل فيكم بركة، الله يستركم الايام الباقيه. اللي بغى شي حاجه ربي يقضي عشان ثانيها. المشايخ والطلبه، حملات القران، اللي ماتوا، المشايخ تاعنا تاع الرياضه اللي ماتوا الله يرحمهم، الحي الله يرضي عليه ان شاء الله. الله يسترنا الايام الباقيه، الله يعلي اعلامكم، الله يحفظنا، والله يجعل ربي يربحنا من بعضنا بعض ان شاء الله، ونزوروا بعضنا بعض. كي يشوفوا الانسان مريض نزوروه ونستقسوا عليه، ماشي غير نقلبوا وقالوا قال لا، نفقدوا بعضنا بعض ان شاء الله. والله يحفظنا، والله يجعل القران ربيع قلوبنا ونظرة عيننا ان شاء الله. والله يحفظنا والله يجعلكم الخير. المشايخ تاعنا الله يحفظهم، الله يجعلهم الحفظ ان شاء الله ليهم وليداتهم ان شاء الله. اللي عنده بنيات وليدات وهم مقبلين على الزواج الله يحل المفاتيح تاعهم ان شاء الله. الله يستر الايام الباقيه. الميلود الله يستر ويستر الجميع والكبار تاعنا وربي يحفظنا ان شاء الله. الله يفتح علينا الفتح المبين، الله يفتح علينا الفتح المبين ان شاء الله. وهذا الليله مباركه، يعني شفنا بعضنا بعض ولعبنا ما تيسر في خرب. المشيخه تاعنا الله يرحمهم ان شاء الله، الله يقضي الحوائج ان شاء الله، واللي هو مسجون الله يطلق سريحه ان شاء الله. الله يشافي المرضى، صح الارواح الموتى الله يرحمهم، وصح الله يحفظهم ان شاء الله، الله يطول في اعمارهم ان شاء الله في الطاعه تاع ربي ان شاء الله. وربي يحفظنا ويحفظكم ان شاء الله. خونا الطيب الله يحفظك، الله يجعلك الخير، الله يرحم اخي مسكين. ايه سي عبد الله الكوش تاعنا الله يشافيه، هذا حد ان شاء الله كاع ان شاء الله في تحسيس ان شاء الله. جماعه كل اعمال بالنيات وكل امرئ ما نوى. للمسؤوليه الله يربحنا بعضنا بعض، الله يربحنا جميعا. ولله مبروك هذه تشوفنا ان شاء الله، وربي يحفظنا، امين امين. شكون باغي يزيد؟ هنايا الشيخ عبد الرحمن تاعنا هذا بني قندوز، الشيخ بوشامه راه قايم هنا ثاني الامانه في رمضان، وهذو من اللي خدموا بالتراويح ان شاء الله. هذو من الناس تاعنا ثاني، الناس طيبين حاملين كتاب الله. هذو الناس ثاني حنا نلزوا لهم باش هما ندير شويه حكمه منهم. الشيخ عبد الرحمن تفضل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. أولا وقبل كل شيء، هذه رياضة العصا، رياضة هي أخلاق، أساس الرياضة هي الأخلاق. يقول القندوز يكون طايع شيخه باش شيخه يرضى عليه. في هذا المقام ان شاء الله، الله يجعل ربي هاد المشايخ كاع يكونوا راضيين على كناديزهم ان شاء الله، والله يجعل ان شاء الله الكناديز يكونوا طايعين للشيوخ تاعهم ان شاء الله. الله يرحم المشيخه اللي ماتت ان شاء الله، المشايخ هذو اللي مريض فيهم الله يشافيه، الله يعافيه، الله يعطيه ما يتمنى ان شاء الله، الله يجيب لهم ان شاء الله باه يكونوا. والضياف ان شاء الله اللي جاونا لهذه الحفله ان شاء الله جابوا الخير معاهم ويدوا الخير ان شاء الله. والشيخ الله يجعل هذا المجلس يكون مجلس مبارك ان شاء الله. والشيخ قويدر قال لك الولد تاعه الله يجعله يسلكه كما الشعره من العجين ان شاء الله. الله يجعل ربي يفرحك فيه غدوه ان شاء الله. واللي الله. اللهم لا الموتى ان شاء الله. الله يرحم الشيخ المرسلي ان شاء الله. الله يرحم الشيخ وليد ولد قندوز الليطنو ان شاء الله، ولد الليطنو ان شاء الله. الشيخ غالب ان شاء الله، الله يشافيك، الله يجعل البركة فيك ان شاء الله، الله يطول في عمرك، الله يمدك بالصحة ان شاء الله، الله يعطيك واحد الصحة قد العمر ان شاء الله. الشيخ احمد الله يحفظك، الله يسترك، الله يجعل ربي الله يجعل الايام الباقية خير من اللي فاتت ان شاء الله. الله يرحم ثاني في هذا المقام نترحموا على الشيخ كنت نلعب عنده هنايا، الشيخ واري الرابطه، الله يرحمه، الله يرحمه. الشيخ اسامة الله يحفظك، الله يسترك، الله يجعل ربي ان الله يستحيي من اصحاب الشيء، الله يجعل لك الايامات لا هي باقية خير من اللي فاتت ان شاء الله. اللهم لا تدع لنا في هذا المقام ذنبا الا غفرته، ولا هما الا فرجته، ولا مريضا الا شفيته، ولا محتاجا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها صلاح الا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين. امين امين. بفضل بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.